ويذكر التاريخ أن شجاعة تلك العائلة وتسلطهم وحبهم للمال تسبب في... السلام عليكم متابعين الأعزاء. من منا لا يحب أن يجمع الكثير والكثير من المال؟ فهذا ليس بأمر سيء، لقول المولى عز وجل: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. لكن هل تعلم أن أغنى رجل في العالم يموت جائعاً؟ موضوعنا اليوم عن قصة عائلة من أغنى أغنياء الأرض. ولكن قبل أن نبدأ في سرد القصة، فضلاً لا أمراً، لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو والتعليق مع تفعيل جرس التنبيه ليصلك كل جديد، وهذا تشجيعاً لنا لنستمر معكم في نشر مثل هذه الفيديوهات إن شاء الله. أهلا بكم في قناة ما وراء القصة. عائلة روتشيلد. كانت هناك عائلة ألمانية تدعى عائلة روتشيلد، تتمتع بالثراء والغنى الفاحش، حتى أن الحكومة تستعين بهم لسد عجز ميزانية الدولة. وقد اشتهرت بلقب العائلة التي تمتلك نصف ثروة العالم، فكانت ثروة العائلة تقدر بحوالي 500 تريليون دولار. وبسبب كثرة المال في هذه العائلة، كانت تجارة الأب الأكبر في العائلات القديمة، وانتشرت تجارة أولاد الأب الأكبر في 5 دول، وهي النمسا وفرنسا وإيطاليا وألمانيا وإنجلترا. وقام الأب الأكبر بإنشاء مؤسسة مالية واستثمارية لكل ولد من أولاده في البلاد ال5. ومن الأساليب التي اعتمدوا عليها في التجارة وكسب المال إنشاء شركات بناء سكك حديدية بين جميع الدول الأوروبية، بل وأيضاً شركات لتصنيع الأسلحة ومصانع أدوية وشركات متخصصة بصناعة السفن. ونظراً لكثرة المال الشديد لدى أسرة روتشيلد، قام نابليون باقتراض 100 مليون جنيه استرليني لتمويل الحروب الخاصة به، كما قدمت تمويلاً لحكومة بريطانيا كي تتمكن من شراء أسهم في قناة السويس. وقامت تلك الأسرة بتكوين علاقات وطيدة مع ملوك ورؤساء دول العالم، وكانت عائلة روتشيلد تعيش في عصر حروب كبرى بين الدول، لكنهم تمكنوا من تحويل تلك الحروب مكسباً لهم عن طريق تمويل الحروب بالأسلحة والذخائر. ويذكر التاريخ أن شجاعة تلك العائلة وتسلطهم وحبهم للمال تسبب في قتل العديد من رؤساء العالم، مثل الرئيس جون كينيدي وقيصر روسيا وتايلور وهاريسون وجاكسون. بل ويذكر التاريخ أيضاً أن عائلة روتشيلد، وهي عائلة يهودية الأصل، كانت سبباً في تواجد اليهود داخل الأراضي الفلسطينية، وقاموا بتمويل اليهود وتشجيعهم على الهجرة إلى فلسطين وإقامة دولة صهيونية فيها. ونظراً لعلاقتهم بالكثير من الدول القوية ومساعدتهم لهم، قاموا بالمطالبة بوجود أرض يهودية داخل فلسطين. ومن ممتلكات عائلة روتشيلد قناة CNN، بل تمتلك حق بث أفلام هوليوود عبر الأقمار الصناعية أيضاً. ودفعهم المال إلى التسلط وفرض النفوذ والتحكم في قوانين الدول. ومن أكبر الأعمال التي قامت بها عائلة روتشيلد إنشاء دولة البرازيل المستقلة بعد أن كانت تابعة للبرتغال، وذلك مقابل دفع 2 مليون جنيه استرليني إلى البرتغال في مقابل استقلال البرازيل. ونظراً لضعف حكومة البرتغال في ذلك الوقت، وافقت على العرض الذي قدمته لها عائلة روتشيلد، ثم طلبت من البرازيل تسديد هذا المبلغ عبر سنوات حتى تمكنوا من تسديد المبلغ كاملاً. عائلة روتشيلد وتمويل الحروب. بل ويذكر أن عائلة روتشيلد كانت الممول الخفي للحروب، ومن بينها حروب نابليون بونابرت كما أسلفنا، بالإضافة إلى الحربين العالميتين الأولى والثانية، حيث كانت عائلة روتشيلد تمول الأطراف المتنازعة بالأسلحة وتحصل على ثمنها أضعاف من الطرف المنتصر. بل وتعتبر عائلة روتشيلد هي المتحكمة في سعر الذهب العالمي،
وقاموا عام 1919 ميلادية بالاجتماع بأكبر تجار سوق الذهب في العالم، وحددوا سعر بيع وشراء الذهب العالمي. وسعت عائلة روتشيلد باستغلال ثروتها في الضغط على الدول وتنفيذ مصالحهم الشخصية دون مراعاة لأي شيء. ولكن تركت هذه الأسرة حكمة وعبرة تقشعر لها الأبدان ويخفق لها القلب، فقد قام روتشيلد ببناء قصر كبير في أحد المناطق النائية، وفي القصر كان هناك مثل المغارة السرية التي كان روتشيلد يضع بداخلها كنوزاً من الذهب والأحجار الكريمة باهظة الثمن. ولم يخبر أحداً من أولاده عن ذلك القصر. وفي يوم من الأيام دخل روتشيلد المغارة ليطمئن على الكنوز المخبأة في القصر، وبينما كان يتأمل الكنوز التي جمعها أغلق عليه باب المغارة السرية، وظل يصيح كي يتمكن أي من الخدم الموجودين بالقصر سماعه، لكن لم يسمع صوته أحد. وظل أياماً في المغارة دون أن يشعر بغيابه أحد، لأنه اعتاد على السفر، فظن الخدم أنه ترك القصر وسافر، فلم يهتم بالبحث عنه. فمكث روتشيلد داخل المغارة مدة، ولكن لم يستطع روتشيلد أن يصمد أمام الجوع والعطش، ومات بجوار كنوزه وأمواله. وحينها كتب على الحائط العبارة التاريخية التالية: أغنى رجل في العالم يموت جوعاً. هدف هذه القصة أن المال هو وسيلة للحياة وليس هدف أو غاية الحياة، فلا تعش حياتك وتفنيها من أجل جمع المال، فالاستمتاع بالأشياء البسيطة يجلب السعادة أيضاً، ولا فرق بين الغني والفقير ما دامت القلوب عامرة بالرضا والقناعة. وفي النهاية نتمنى أن تكون القصة قد نالت إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة لنسرد معاً قصة جديدة بحول الله. دمتم في أمان الله.